تتشرف بلديتنا اليوم بافتتاح ورشة تدريبية حول إدارة المنصة البلدية، متمنيا التوفيق لجميع المشاركين والمكونين في هذه الورشة التي تأتي مخرجاتها لتطوير قدرات عمل بلدية دار النعيم وتنظيم وتقنين وعصرنة عمل المصالح البلدية، وهي بذلك تدخل في إطار التعاون والشراكة المثمرة بين البلدية واليونيسف وبتمويل من التعاون الألماني. وتتلخص الأهمية الكبيرة التي توليها البلدية مع شركائها في التنمية لتطوير وترقية نشاطات البلدية. أيها السادة والسيدات، لقد شكل تطوير العمل الإداري وتكوين العمال وتقريب الإدارة من المواطن أولوية من أولوياتنا، تماشيا مع السياسة الرشيدة لفخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ القزواني، وهو ما تحقق بفضل حكومة معالي الوزير الأول السيد محمد البلال في إطار برنامج تعهداتي. أيها السادة والسيدات، إن هذه الورشة التي يستفيد منها اليوم عمال بلدية دار النعيم تتمحور حول ورشة تدريبية حول إدارة المنصة البلدية، وتهدف أساسا إلى تقوية قدرات الأطر والعمال وتمكينهم من المهارات اللازمة لتحسين وتطوير الخدمات المقدمة لمرتادي البلدية، بما يضمن جودة وأرشفة وعصرنة العمل الإداري وتقريب الخدمة من المواطن بأفضل ما يمكن. أيها السادة والسيدات، لا أفوت هذه الفرصة دون التقدم بالشكر والتقدير لمنظمة اليونيسف والتعاون الألماني السخي والشراكة البناءة والواعدة، كما أشكر السلطات الإدارية والأمنية على التعاون الدائم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.